التليفون ثقيل وبغيتي يخفاف، وعندي لك واحد الطريقة بلا ما تفورماطيه. اول حاجة ندخلوا لجوجل، كاينين ديال جوج طرق. الاولى غنمشيو لجوجل وغنمشيو لهاد ثلاثة النقاط، غنمشيو لهنا ال paramètres، غنمشيو لهنا لتحت كاينه ال paramètres du site. هنا غادي نمشيو حاجة غتمشي les données stockées. غنشوفوا الصدمة الكبرى. هنايا المواقع اللي كنا كندخلوا بهم وكنتصفحوهم ومازال عندنا في الهاتف ديالنا، في الذاكرة ديال الهاتف محفوظة. فكتشوفوا شحال ديال les applications او المواقع وشحال ديال المساحة اللي كياخذها. فحنا هنايا غنديروا effacer tout، وهنا شوية غادي يخفف التليفون. ومن بعد كذلك كاينه نمشيو للمرحلة الثانية اللي هي ال Play Store. غادي نضغطوا على ال Gmail ديالنا، ومن بعد غنمشيو لهنا لهاد الاولى اللي فيها gérer les applications l'appareil. غنمشيو لهنا gérer، غنمشيو لهادي اللي هنا بالازرق كاينه هنا installer، غنضغطوا عليها وغنمشيو هنا لتحت non installer وغنضغطوا عليها. وغادي تلاحظوا شحال ديال les applications اللي تيليشارجيناهم في الهاتف ديالنا ومحيناهم، ومع ذلك مازالين محفوظين في الهاتف ديالنا. وكيحتاج واحد المساحة في الهاتف ديالنا. فهنا غادي نضغطوا عليهم كاملين باش غادي نمسحوهم، وبهذه الطريقة غادي يخفف الهاتف ديالنا بلا ما نفورماطيوه. هانتوما كتلاحظوا. غنمشيو هنا الفوق وغنديرو هنا supprimer. انتما كتشوفوا قدامكم 20 application اللي تمحات، وبهذه الطريقة غادي يخفاف التليفون ديالي. كنتمنى هذه الطريقة تجربوها وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم.